السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. في هذا الفيديو غادي تشوفوا عروض وطنية اللي غتكون في جميع محلات بيم ابتداء من يوم الجمعة 17 يناير. بالنسبة لهذا الفيديو ففيه 5 ديال الكتالوجات كلهم وطنية. حاولوا تكملوا الفيديو حتى الاخير، فيه عروض زوينة بزاف. واللي اول مرة كيلتحق في القناة ما تبخلوش عليا ب like واشتراك القناة باش هكا يوصلكم ديما الجديد العروض. وكنبداو ان شاء الله بهاد العجانه، capacité ديالها 7 لتر. بالنسبة للثمن ف 900 درهم، 18000 ريال. وكاين ايضا هاد القلايه الهوائية او air fryer من la marque كيوي. بالنسبة لل capacité ديالها ففيها 5 اطرو. اللي عنده شي فكرة على هاد القلايه شاركنا تجربته، هكا كلشي يستافد. بالنسبة للثمن ديالها ف 500 درهم. كاين هاد الخلاط هذا او mixeur كهربائي، ال puissance ديالو 400 واط. بالنسبة للكاس ديال الزاج تقريبا كيهز 700 ميل، الثمن ديالو 120 درهم ديال ال inox. بالنسبة la marque بحال ديال العجانه. كاين ايضا هاد المجموعة فيها 4 ديال les pièces، فيها ال hachoir تقريبا كتهز 500 ميل، وكاين mixeur ديال ال inox، كاين الكاس ديال الخلاط تقريبا كيهز 700 ميل، الثمن ديالهم 250 درهم المجموعة كاملة. وكاين هاد الوعاء الخلط او la bol ب25 درهم، جابوه غير في هاد اللون هذا ال gris. كاين هاد الطاجين من la marque دوتشمان، الثمن ديالو 319 درهم، كيطيب على جوج ديال الواجهات من الفوق ومن التحت. كاين هاد الكوكوط هادي ديال ال inox، ال capacité ديالها تقريبا ديال 8 لتر من la marque دوتشمان، الثمن ديالها 600 درهم، 12000 ريال. وكاين هاد الكسكاس هذا حتى هو ديال ال inox، الحجم ديالو تقريبا ديال 10 لتر، الثمن ديالو 300 درهم، جايب الغطايه ديالو. وكاين هاد الغلاي هذا تقريبا العبار ديالو كيهز 3 لتر، الثمن ديالو 140 درهم. وكاين ايضا هاد المقلاة ديال الكريب، القطر ديالها تقريبا 26 سنتيم، الثمن ديالها 85 درهم، فيها 7 ديال الدوائر. هاد العصاره ديال الليمون مزدوجة، فيها جوج ديال الاماكن كيعصروا، من la marque دوتشمان، الثمن ديالها 269 درهم، ديالها 90 واط، في العبار كتهز 500 ميل تقريبا. هاد المجموعة هذه ديال الطباصل فيها الكبير و4 صغار، الثمن ديالهم 130 درهم. وكاين هاد المجموعة هذه فيهم الصينية و4 ديال الزليفات ديال الزاج، جايين بهذا الشكل هذا بحال الشكل ديال الطبيصلات، الثمن ديالها 130 درهم. كاينه هاد الاله ديال التوريق ديال العجين، الثمن ديالها 130 درهم ديال ال inox. وكاين هاد الميزان هذا صغير، الثمن ديالو 90 درهم. كاين هاد الموزع هذا ديال العجين، الثمن ديالو 50 درهم. وكاين هاد المجموعة هادي ديال الزليفات، الثمن ديالهم 13 درهم. كاين واحد الزربيه العبار ديالها تقريبا 120 متر على 60 سنتيم، الثمن ديالها 80 درهم. وكاين هاد المجموعة هادي ديال العلب، كاينه هادي اللي فيها زوج ديال العلب تقريبا كيهزوا لتر ونصف، فيهم بزاف ديال اللوينات، الثمن ديالهم 17 درهم. وكاين هاد المجموعة فيها 3 تقريبا كيهزوا 700 مليلتر، فيهم 3 ديال اللوينات، الثمن ديالهم 17 درهم حتى هما. كاين هاد المجموعة هادي ديال العلب من الكبيرة حتى للصغيره، الثمن ديالهم 25 درهم. وكاين هاد القنينه هادي او قريعه، الثمن ديالها 35 درهم. وكاين هاد الوعاء هذا ديال الزاج او قريعه ديال الزاج بالغطايه ديالها ذهبية، الثمن ديالها 12 درهم تقريبا كتهز لتر. وكاين ايضا من ضمن العروض هاد كاين هاد المجموعة هادي ديال القريعات ديال العطريه، فيهم 9 ديال القريعات بالسيبوره ديالهم الزاج والغلاقه ديال السيليكون. والغطايه الخشب ديال البامبو، الثمن ديالهم 150 درهم. كاين ايضا هاد الطحانه ديال العطريه، الثمن ديالها 350 درهم ديال ال inox.